السلام عليكم خوتي، كيف نتوما؟ لاباس بخير؟ كنتمنى تكونوا على خير. اليوم جبتكم هذا الفيديو على الطبيله تاعنا في الدار، اجيو تفرجوا صباح معنا. الخير. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. هادو جالسين مع وليداتهم، والدين وجالسين مع وليداتهم يوكلوهم. ها نهار الصباح مزيون. مشمش، السما ماشي صافية بزاف، الحق مشمش مزيون سخيخين. ايوا الطويرات كيعجبهم الحال، يكون الجو بحال هيدا سخيخان. ياك اش 30 سميهم كل واحد باسم. ها اش خالتي اهو انا جبت لكم العصافير بقى اللي عندنا في البيت. انا بحبها قوي قوي قوي، بس ما بقدرش نلمسها، بخاف صراحه. جوزي من عشاق حاجه اسمها الحيوانات. فبيحبها يعني وبينظفها وبيديها تاكل وبيديها الحاجات دي صراحه. شيء يعني مقابلها حلو. انا كنهضرش باش بالمصري حيت عاود اخواننا المصريين اللي كيتابعونا باش يعرفوا عاود شنو كنقول. قولوا لي دابا شنو رايكم، اقترحوا عليا الاسماء، العصافير اللي نسميها. شنو نسمي الصفيفار، شنو نسمي الشويبي، شنو نسمي اللي مخلط. وخليهم لي في التعاليق تحت. قولوا لي شنو رايكم في العصافير ديالنا وفي هذا الفيديو. ونهاركم مبروك، وها السماء دابا زرقاء والشمس طلعت والنهار مزيون. نهاركم مبروك ان شاء الله، والى الفيديو القادم ان شاء الله.